الله يخرب بيوتكم، انا مش قلت بلاش نار هنا اهو، هتولعوا في السوق يا ولاد المؤذيه. معلم عليا النعمه، بيبقى غصب عننا الجو بالليل بيبقى تلج والله. يا ندامه، ايه يا اخويا اللي متلقح هنا اهو ده؟ وماله نايم كده واعصابه هاديه والمعلمين رايحين جايين حواليه؟ اما عجايب. والله يا معلمه ما اعرفهوش، ده انا جيت لقيته نايم كده ما بيتحركش. اوعى وال إيه انت يا جدع انت، قوم من هنا اهو، قوم كلمني زي ما بكلمك كده. يا ندامه ما ترد عليا، يكشف طراش. يا مرة مالك؟ كنت اشتريت الشرع؟ بيقول يا مرة. ما تعدل نفسك، انت هتقول لها يا مرة ولا هي دي المعلمة بتاعتنا؟ معلمة عليكم. لا يا اخويا، وعلي شدد لك كمان. انا ما فيش فوق غير السما بس. طب يلا من هنا، يلا من هنا على الصبح. بقول لك ايه، ايدك ما تتمدش عليا. انت بتزق الولا قدامي؟ كلمني انا هنا اهو. بتشتغل مع مين وجاي هنا اهو تنيل ايه؟ جاي من الصعيد. من اي بلد في الصعيد يا اخويا؟ مصاخة. المصاخة دي تطلع فين؟ صهاج. وايه اللي رماك علينا؟ جاي ادور على شغل، ولقيت لي شغل ينوبك سواب. تعال يا ولد. انت مين يا ابني؟ مين اللي قالك تشيل البضاعة دي؟ أنا موسى من سوهاج، معلمة حلاوتهم شغلتنا عندها هنا. يا صلاة النبي، معلمة؟ محدش قالك إن الدكان ده بتاع المعلم وهبة؟ لا، قالوا إن الدكان ملك المعلمة حلاوتهم والكلمة كلمتها هنا. مين قالك الكلام الفاضي ده؟ الله، استنى هنا يا واد، حد قالك امشي؟ أنا مش بكلمك. معلش يا معلم، بعد إذنك، أنا اللي شغلته النهاردة الصبح. ماشي، روح شوف يا ابني بتعمل ايه. روح يا موسى. في ايه يا وهب؟ في ايه؟ تعملي حسابك، مش اي حد ينفع يشتغل معانا، مش عايزين جنان. يا ندامه، جرى ايه يا اخويا؟ الدكان دكاني واشغل اللي انا عايزاه، انا حره. ماشي يا اختي، دخلينا السجن بعبطك. بقول لك يا ليمون، اسمي زيتونه. ليمونه زيتونه، ما كله بيتخلى. الرجل اللي برد لجوزها؟ اخوات. اخوات ولا كيف الاخوات؟ يا البطن علابه بس اخوات. ايه ده؟ انت مش لابس حاجه في رجليك ليه؟ بقول لك ايه زيتون، شوف له شبشب من عندك يلبسه، بدل ما هو حافي كده احسن، يجي له روماتيزم. شبشب ايه يا معلمه؟ هو في شبشب يجي مقاسه؟ ده رجله قد خف الجمل. واه، مش قصدي حاجه والله يا موسى، قصدي ان رجلك كبير حبتين. ما تحسن بلفظك يا ولد. انا قلت حاجه يا معلمه. بالاذن يا معلم. خد امسك الجاني ده. الله يا معلمه. الله، ايه وقع في مصارينك؟ اديها لموسى، خلي يروح يشبرق نفسه يجيب له هدمتين ولا حاجه. يلا يا ولد، شوف بيبص لي ازاي، خرب بيتك.